هي يا مدام، انت مش عايزة جبنة؟ ما تتقل كده فلامنك، هترجع. جبت الثقة دي منين يا شيدر؟ عشان هي حامل واحنا مليانين كالسيوم. ده الحتة الصغيرة 30 جرام مني انا واخواتي، زي مثلا الجبنة التركي فيها حوالي 240 ملي جرام كالسيوم، يعني اكتر من كوباية اللبن اللي فيها حوالي 200 ملي جرام كالسيوم بس. اصلا بقى انتوا مليانين ملح ودهون وما ينفعش تاكل منكم كتير. بس المهم يبعدوا عن الجبنة اللي مسوقة سمعتنا هناك دي. الريكفورد هي اللي مليانة بكتيريا وقرفاني بريحتها، هي اللي خطر في الحمل. انما انا مالي، انا جبنة بيضة وزي الفل. لا يا حبيبتي، انت ممكن يكون جواكي بكتيريا الليستيريا، ودي بكتيريا مضرة جدا في الحمل، في حالة لو اللبن اللي انت معمولة منه مش مبستر. عشان كده الست الحامل لازم تتأكد انك معمولة من لبن مبستر الاول. دي رجعة تانية اهي، بطلوا رجي بقى واظبطوا نفسكم بسرعة. تيجي هي بس وانا هقطع نفسي عشانها. ما تنسوش تتابعونا في الرسائل الجاية من حملة أكلك حملك، ناكل صح لحمل صح.